لقد ساهم التقدم التكنولوجي في عصرنة بعض أقدم طرق التعذيب وجعلها أكثر فعالية. لذا سنناقش في هذا الفيديو 10 من أفظع وسائل التعذيب التي ما زالت موجودة في العالم وما زالت تستخدم إلى يومنا هذا. الزنزانة الباردة تعرف على أنها أداة تحقيق مطورة، حيث يوضع السجين في واجهة مكيف الهواء لمدة ساعات أو أيام أو حتى أشهر وسنوات. بدأت هذه الممارسة في عام 1961 على يد حراس سجن باركمان. طريقة التعذيب السورية كانت تستخدم غالبا من طرف الحكومة السورية، وكانت تقتضي نقل السجين إلى غرفة سرية فارغة لا يوجد بها سوى صندوق صغير لا يكاد يتسع لنصف إنسان، ثم كانوا يحشرون السجين داخل الصندوق بعد أن يربطوا يديه وقدميه ويجبرونه على البقاء داخل الصندوق لمدة ساعات كاملة. لكن الأمر لا ينتهي هنا فقط، حيث يأتي الحراس بين الحين والآخر لقلب الصندوق على أحد جوانبه. وفوق كل هذا كان السجين يخضع للصعق بالتيار الكهربائي حتى لا يتمكن من النوم والاستراحة نهائيا. التعذيب بالمنشفة أو ما يسمى الإغراق حتى الاختناق. إن التعذيب بالمنشفة طريقة تعذيب مشهورة وقديمة، ظلت قيد الاستخدام منذ العصور ما قبل الاستعمارية، وتتضمن هذه الطريقة تقييد السجين وتثبيته على لوح خشبي، ثم تغطية وجهه بمنشفة، ثم سكب الماء على وجهه. تخلق هذه التجربة المريعة لدى ضحيتها الشعور بالغرق، وتتسبب في إلحاق الضرر بالرئتين والدماغ بفعل حرمانه من الأكسجين. البساط الطائر. وفقا لهذه الطريقة تخضع الضحية للضرب والكي بالسجائر والصعق بالتيار الكهربائي، بينما يتم تغيير شكل القطعة الخشبية باستمرار، مما يمدد أو يزيد من الضغط على العمود الفقري للضحية، ما يتسبب في ألم غير قابل للاستيعاب. العذاب الأبيض. يتلخص العذاب الأبيض في شكل من أشكال التعذيب العاطفي والنفسي الذي يعتمد على الحرمان الإدراكي والحسي بشكل كبير. لا توجد أي نوافذ في الزنزانة، وكل شيء بها أبيض اللون، حتى الوجبات تتمثل في أرز أبيض موضوع في أوان ورقية بيضاء اللون. والحراس كانوا يرتدون أحذية خاصة لا تصدر أدنى صوت. إن الحرمان الحسي والإدراكي ليس بالأمر الهين، فقد يجعلك تفقد صوابك وتصاب بالجنون، حيث يبدأ الأمر بالتحدث إلى نفسك ثم ينتهي بالجنون التام. هاتف تاكر. كان هذا الجهاز يعمل من خلال وضع سلك أرضي حول أصبع القدم الكبرى للسجين، بينما يتم وبإحكام لف سلك معدني آخر على أعضائه الحساسة، ثم يتم تشغيل الهاتف الذي أجريت عليه بعض التعديلات حتى يصبح جهاز إرسال للصعقات الكهربائية. بنك النمر. توجد طريقة التعذيب هذه في الصين، ومن أبرز ضحاياها ممارسو الفولون غونغ، وهو مذهب روحاني خرج ممارسوه للعلن في عام 1992 ميلادية. يتم وضع السجين في وضعية الجلوس على منضدة طويلة مع لوح خلف ظهره مباشرة، ويتم ربط ساقيه وقدميه على المنضدة حتى تنكسر قدماه أو يتحطم البنك. طريقة البيكانة. تتشكل هذه الأداة من جهاز كهربائي يطلق على ضحيته صدمات كهربائية منخفضة التيار، مما يعني استخدامها لفترات طويلة دون خطر الموت. وكانت الضحية ترش بالماء قبل التعذيب حتى تكون بشرتها أكثر حساسية للتيار الكهربائي. الجلد بالصوت. ما زالت تستخدم حتى اليوم كوسيلة عقابية في بعض البلدان. يأتي هذا النوع من السياط بأشكال متنوعة التي بإمكانها إيصال ضحيتها للموت. وأخيرا طريقة السترابادو، هي شكل من أشكال التعذيب التي تسبب ألما فظيعا، حيث يتم تقييد يدي السجين خلف ظهره قبل تعليقه من معصميه، وقد استعملت بشكل أكبر خلال القرنين 20 و21، وغالبا ما تتسبب في خلع كتف السجين
ولك أن تتخيل حجم الألم الفظيع الذي ينجم عن ذلك. أخبرنا في التعليقات ما هي أسوأ طريقة بالنسبة لك، ولا تنسى الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.